عليكم خوتي، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد على قناة DZ Voiture. كيما راه على بالكم بلي الحالة راهي مبلعة وكلشي راه مبلع هذه السمانة، الله غالب ما عندناش كيف نصور لكم السوق، بصح رانا جبنا لكم بعض السيارات اللي راهم داخل ولاية معسكر، ونتمنى ينال الفيديو الاعجاب تاعكم، وما تنساوش دعمونا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وهيا نبداو على بركة الله. بسم الله. بسم الله. معنا السيارة الأولى اللي هي Renault Kangoo 2014، فيها موتور 1.5 dCi 110 chevaux، ماشية 159,000. سيد البندورة ما فيهاش، وراهم مساومينه ب168 مليون. رقم الهاتف راكم تسيبوه في أول تعليق. وما راش فيها بندورة، فيها غير la frein هي لهنا في الباب الأولاني. لا سيارة ما شاء الله. Clio Compass facelift l'année 2014، فيها موتور 1.2 essence 60 chevaux، ماشية 57,000، zéro peinture، فيها خرطة في ال pare-chocs. سيد راهم مساومينه ب159. سيارة ما شاء الله. معنا دروك Symbol l'année 2012، فيها موتور 1.4، فيها جي القرعة تاع الغاز GPL، ماشية 147,000. السيد راه طالب ب150 مليون. سيارة راهي جديدة، الله يبارك بالبزاف. معنا دروك i10 l'année 2014، فيها موتور 1.1 essence، ماشية 147,000. سوما ما قلناش شحال سوما، mais مقيا بالبزاف. فيها la frein هنايا كيما راكم تشوفو، خرطة خفيفة. معنا دروك Partner l'année 2010، فيه موتور 1.6 HDi 62 chevaux، ماشي 175,000. البندورة فيها رشا في الباب الزوج ما بين الزجاج والباب، مساومينها ب158. معنا دروك Sunny l'année 2013، فيها موتور 1.6 essence 95 chevaux، ماشية 436,000، الله يبارك. سيد عطاوه 80 مليون. رقم الهاتف راح نخليه لكم في أول تعليق. معنا دروك Partner l'année 2002، فيه موتور 1.9 ديزل 71 chevaux، كما راكم تشوفو تاع واحد باغي يخدم بيه على روحه، يعني مليح مقيي. سيد راه طالب 70 مليون، راك نخلي لكم الرقم تاعه في اول تعليق. معنا دروك Ibiza l'année 2014، فيها موتور 1.4 essence 75 chevaux، ماشية 194، فيها ال capot معهود، وسيد عطاوه 133 مليون. شابة بالبزاف. معنا دروك Picanto l'année 2008، فيه موتور 1.1 essence 65 chevaux، ماشي 225، الله يبارك. قالك فيه raccord في الباب الاولاني جهة شوفار برك، وراه طالب 85 مليون. ها هو ال raccord صح. معنا دروك Suzuki Swift l'année 2013، فيها موتور 1.2 essence 85 chevaux، ماشية 102. السيد عطاوه 126 مليون ونص، 126 مليون ونص. راكم نخلي لكم رقم الهاتف تاعه في الاخر. معنا دروك Atoz GL 2007، ماشية 190,000. سيد عطاوه 86 مليون. راهي شابة بالبزاف، واقفة نيشان. معنا دروك السيارة التالية اللي هي 207 l'année 2012، فيها موتور 1.6 HDi 90 chevaux، ماشية 170,000. البنتورة ما فيهاش، ما فيها ni بنتورة ni la frein. سيد عطاوه 161 مليون. خوتي، قبل ما يكمل الفيديو ما تنساوش دعمونا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس.